السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم اضافة جديدة، وطبعا هذا الفيديو اهداء لصديقتي شمس الشروق. هذا الفيديو نقدر نضيف جميع اصدقائنا اللي موجودين الى اي group نريدهم عن طريق هاي الاضافة. تابعوا وياي شموسة. تفتحين صفحة جديدة وتلصقين بها هذا العنوان، وتدوسين بعدها على كلمة مجانا. راح يقول لك اضافة او الغاء. تدوسين على كلمة اضافة، راح تنضاف عندك هاي الاضافة. وين؟ هنا بهذا الشريط راح تطلع هنا مثل ما جاي تشوفين. بعدها نسد الصفحة هاي ونسد هاي الصفحة وندخل على اي group، ندخل على اي group احنا نريد نجرب به. مثلا ندخل على هذا ال group، جيران المزرعة السعيدة، او كان هذا ما يفتح عندي هذا الفيديو، العفو، هذا ال group. نجي ندوس على هاي الاضافة مثل ما تشوفين شمس جاي ينضافون الاصدقاء. سهلة كلش. ننتظر لحد ما يكملون. هسه هنا موجود 44,537. ننتظر. هسه كمل. ندوس ريفرش، اعادة تحميل الصفحة. مثل ما تشوفون شمس، كان 44,500، هسه صاروا 800، انضافت تقريبا 300 صديق. هسه نسوي ريفرش مرة له. شوفي وعندنا اضافة ثانية شمس، عندنا اضافة ثانية، اللي هي تغير شكل الفيسبوك. هاي الاضافة شموسة ناخذها copy، وهم نفتح صفحة نلصق العنوان بيها زين عيوني، وناخذ على كلمة مجانا، بعدها ندوس اضافة. زين، تمت الاضافة، تمت الاضافة. نجي هنا هسه، شوف عيون الشموسة، هسه تدوسين على هاي، بعدها تنزلين تختارين مثل، اي شكل من هاي الاشكال. مثلا نختار هذا الشكل. شوف عيون الشموسة ايش قد حلو الفيسبوك صار، مثل ما جاي تشوفين. لهنا هسه كمل الشرح مالنا، درسنا لهذا اليوم، وان شاء الله اجي بدرس ثاني وفيديو حلو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.